جيسوس استنسخ هلال ثاني يعني. زي ما سمعتوا الإعلامي وليد الفراج بيسأل الإعلامي الآخر هاني الداود في تغريدة في تويتر برنامج أكشن مع وليد، بيقول له هل قام جيسوس بجعل النصر نسخة ثانية من الهلال؟ فرد عليه الهاني الداود ويقول له لا، جيسوس له تاريخ ليس مع الهلال فقط. يعني بيقول له المدرب اصلا مخضرم وهذا اسلوبه وهذا تكتيكه، يعني لو راح اي فريق ثاني بيغير تركيبه هذا الفريق. وفعلا جيسوس من يوم ما جاء النصر يعني تقريبا استغنى لك عن اوتافيو، مشى بعض المحليين، جاب صفقه مارتينيز، شفناها صفقه قويه صراحه في الدفاع، جاب الصفقه حق جواو فيليكس اللي غير الشق الهجومي تماما في النصر. بس ينقص الآن النصر وجيسوس إنه يكون عنده ظهير أيمن زايد محور بدل الخيبر يكون احتياط. الخيبر يبقى ما يمشي صراحة لأنه لاعب ممتاز بغض النظر عن ضربة الجزاء التي ضاعت. طيب تعليقاتكم يا شباب في التعليقات، نبغاكم تقولوا إيش اللي صار في المباراة دي. هل هو قوة في النصر، قوة ضاربة فعلا يعني ولفها جيسوس، أم أن التعاون كان ليس في المستوى، يعني كان ضعيف في هذه المباراة؟ في التعليقات بالله خلونا نتناقش، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في هذه القناة رجاء يا شباب، ونتقابل إن شاء الله في فيديو قريب آخر إن شاء الله. مع السلامة.